عسلامتكم، مرحبا بكم أوفياء أسترولاب تي في، أوفياء فهمونا علاش، في عدد جديد من حصتكم اللي عودتكم أنها تكون في قلب الحدث السياسي والحقوقي. اليوم باش نكونوا في قلب الحدث الحقوقي مع ضيف تونس وضيف المنظمات الحقوقية والمجتمع المدني الأستاذة أمينة بوعياش. مرحبا بك في أسترولاب تي في. شكرا. طبعا الأستاذة أمينة هي الكاتبة العامة للفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان لفيدياش، اللي تفتتح يوم غد نهار الأربعاء في تونس. مكتبها الفرع التونسي يفتتح مكتبه في تونس. أمينة مرحبا بك ساعة في تونس. فين إطار الجاية هذه؟ هل أنها فقط لافتتاح المكتب توقيت معناها هذايا، ولا مرتبط بالحراك الحقوقي والسياسي في تونس؟ اولا لابد نذكر بان الفيدراليه كانت ديما كتهتم بشكل قريب جدا بما يجري في تونس، حتى قبل الحراك والثوره ديال يناير. ولكن بعد ثوره يناير بدا العمل بشكل مكثف على تونس، بحكم اولا الاثاره ديال واحد الشكل جديد ديال الديمقراطيه في المجتمعات العربيه. فبدأ هذا الموضوع يستقر في خلال، أنا قلت كما قلت سابقا، اليوم فقط هو موعد شكلي للاحتفال اولا مع الروابط اللي هما اعضاء ديال الفيدراليه الدوليه لحقوق الانسان. هو كذلك الهدف الاساسي كذلك من هذا المكتب هو ان نكون قريبين من التفاعل ومن الحراك والنقاش والتطور السياسي والديمقراطي، وأن يكون الجانب الحقوقي حاضر في هذا التطور الديمقراطي والسياسي ديال تونس. طيب الأسرار هذايا لفيدياش على افتتاح مكتب في تونس ومتابعة معناها الحراك والتطور السياسي والحقوقي في بلاد عندها 3 سنين من اللي عرفت ثورة، انتفاضة شعبية وثورة، وتوجت بتغيير في السلطة. كان نحكيو شوية على الفيدرالية، باش تهتم الفيدرالية، شنو هي مجال اهتماماتها، شنو هي مجال تدخلها، وهل لها مكاتب منتشرة في باقي المنطقة العربية على الأقل؟ بطبيعة الحال الفيدرالية الدولية هي منظمة دولية غير حكومية، وهي تجمع، أو هي المنظمة الوحيدة الدولية التي لها أعضاء روابط، يعني أن تكون منظمة غير حكومية ولا تقبل الأشخاص بصفتهم ذلك. وبالتالي هي مجموعة ديال الروابط ديال حقوق الإنسان عبر العالم. اليوم نحن في عدد 178 رابطة عبر العالم في مناطق مختلفة، وفي نقولوا كذلك مجالات عمل مختلفة، سواء حقوق المرأة، سواء التعذيب، سواء الاختطاف، سواء كذلك ما نسميه بالحقوق الإنسان بشموليتها. وبالتالي الفيدرالية الدولية هي هذه المنظمة الدولية، هي المنظمة كذلك الدولية الوحيدة التي تشتغل في كل موقف من مواقفها السياسية أو مواقفها ديال الإدانة أو ديال حول بلد من البلدان التي لا فيها عربة، تكون الموقف هو موقف كذلك موقف الرابطة العضو من البلد. وبالتالي كاين هذا التفاعل في نظري المهم ما بين الوطني والجهوي والدولي، ولكن كذلك في هذا التفاعل في أن حقوق الإنسان هي فعلا مرجعية كونية لأن يتم احترام الحقوق الأساسية لأي مواطن كيفما كان بلده. طيب التفاعل هذا بين المنظمة الكبرى والمنظمة الأم لفيدياش وأعضائها من الروابط يعني المنتمية لفيدياش موجود في تونس. نتحدث هنا على التفاعل اللي يحصل في بعض القضايا اللي أثارت ضجة في الرأي العام وتفاعلت معها الرابطة التونسية لدفاع حقوق الإنسان وكذلك لفيدياش. ومثال يعني القضايا المتعلقة باستعمال عوان الأمن واستغلالهم لنفوذهم، اعتداء على المواطنين، من ذلك قضية الفتاة التونسية اللي تعرضت لعملية اغتصاب من 3 أعوان أمن و2 أعوان أمن بمشاركة العون ثالث. يوم أمس كانت جلسة بمحكمة تونس العاصمة مخصصة يعني لهذه القضية، وسجلنا حضور ممثلين عن الفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان حضروا في المحاكمة. كنا التقيناهم والتقينا بعض
الشخصيات كذلك التونسيين اللي تواجدوا للمساندة في وقفة أمام المحكمة. نشوفوا الفيتير ثم نرجع باش نحكيوا على وجود الفيدرالية في تونس واهتمامها بالشأن التونسي الحقوقي. أعطيونا فيتير. جيت أكثر كمساندة لمريم، هو الاسم المستعار للفتاة اللي تم اغتصابها من قبل أعوان الأمن. توا عندها أشهر الحكاية. في فترة ما الطفلة ملي كانت شاكية وضحية تلقى روحها متهمة، وبعد بعد الضغوطات ومجهودات المحامين عادت الأمور إلى نصابها، واليوم جلسة أخرى لمحاكمة أعوان الأمن المتهمين في القضية هذه. Ce cas nous paraît important à la fois en soutien à cette jeune femme, mais aussi le côté emblématique de la lutte contre l'impunité dont peuvent éventuellement bénéficier les forces de l'ordre pour des cas, des actes de violence, voire de torture à l'encontre de citoyens tunisiens. Les enjeux sont énormes aujourd'hui en Tunisie, en particulier en matière de justice. On a vu les manifestations et les grèves des derniers jours des magistrats pour que l'indépendance de la justice soit garantie dans le texte constitutionnel. Ce sont évidemment des dossiers sur lesquels nous sommes mobilisés avec nos organisations membres. Je suis présent ici en Tunisie pour défendre une jeune femme qui a été victime d'un viol commis par des policiers. Elle a été victime d'une très grave injustice. Quand elle a été portée plainte, les autorités, plutôt que de la protéger, ont décidé de la poursuivre. Ça pose effectivement un certain nombre de questions. La Tunisie a des difficultés à gérer manifestement des phénomènes comme la lutte contre l'impunité ou comme la liberté d'expression. شفنا ظهر كلمة الختام كانت أنه تونس عندها صعوبات في مجال يعني وقف الإفلات من العقاب كما المتعلق بقضية الحال. كيفاش تغزر الفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان لهذا المشكل في تونس اللي تعتبر معناها في خطاها الأولى أو مازالت في قلب عملية الانتقال الديمقراطي؟ أنا أظن بأن الفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان هذا نقول آلية من الآليات العمل ديالها. ديال أولا إما أن تكون طرفا مع الجمعيات ديال اللي هي في الوطن طرفا مدنيا في قضايا من هذه القضايا، أو قضايا التعذيب أو الاختطاف أو الاعتقال التعسفي إلى غير ذلك من القضايا اللي فيها واحد الخروقات مهمة جدا. وبالتالي يكون هناك المبدأ الأساسي ديال مناهضة الإفلات من العقاب هو الإطار العام وهو المحور الذي نجتمع حوله ونتعبأ حوله سواء على المستوى الوطني والإقليمي. الحالة التي ديال الشاب مريم هي من الحالات نقولوا المثالية في مواكبة عدم الإفلات من العقاب وفي خروج المجتمع في تعاطيه مع قضاياه الحقيقية. معنى أن هذه قضية حقيقية ديال الاغتصاب لا يمكن أن نكون بحجة من الحجج التي تم إلصاقها بالشابة مريم ألا نقول بأن كانت هناك جريمة شنعاء تم ارتكابها من موظفين المطلوب منهم حماية القانون ونفاذ القانون. وبالتالي هذه الحالة تمثل في تونس وفي بعض الدول الأخرى كذلك نقوم بنا حالة مثالية جدا في هذا الصراع. أولا صراعنا في نحن كمدافعين عن حقوق الإنسان في توسيع قاعدتنا ديال المناصرين للعدالة، ولكن كذلك في زعزعة نقولوا الآليات أو المساطر القانونية أو التشريعية التي تحول ذلك، بالإضافة إلى عملية النهوض بأن المجتمع عليه أن يأخذ كذلك مسؤوليته في الإعلان وفي رفض هذه القضايا بأي حجة كيفما كانت. طيب الفيدرالية شنو هي الآليات اللي عندها للضغط على الحكومات أو لحث السلطات في أي بلد تونس أو غير تونس من أجل متابعة القضايا هذه وعدم تركها في الأدراج وفي الرفوف حتى يلفها النسيان؟ أولا كل الآليات القانونية المسموح بها داخل البلد إلى جانب كل الآليات الممكنة على المستوى الجهوي وعلى المستوى الدولي كذلك. نعرف بأن مثلا تونس يمكن أن تكون دولة أخرى. تونس هي
طرفا في الميثاق الإفريقي لحقوق الإنسان، هي كذلك طرفا وفي طرف في عدد من الاتفاقيات الدولية بما فيها اتفاقية ديال صيدا ديال مناهضة التعذيب والبروتوكول الاختياري الملحق بها إلى غير ذلك من الآليات الدولية. وبالتالي يسمح لنا كذلك عن طريق إما فرق العمل وإما المقررين الخاصين أو لا في المجلس الدولي لحقوق الإنسان بطرح هذه الإشكالية، إلى جانب أن هناك ترافع سياسي كذلك ضمن في اللقاءات السياسية، سواء ضمن المجموعة التي يكون فيها تونس لها مصالح أو لها تواجد سياسي، يمكن كذلك الاتصال بعدد من المسؤولين السياسيين. هل حصل هذا في تونس؟ هل تم الاتصال بمن يمثل الحكومة ورئاسة الجمهورية في الموضوع هذا؟ لا أظن في هذا الموضوع لم يحصل، ولكن حصل في مواضع أخرى، خاصة وأنه الرئيس الحالي للجمهورية التونسية الأستاذ المنصف المرزوقي هو رابطي ومناضل حقوقي وترأس الرابطة التونسية للدفاع عن حقوق الإنسان. اليوم هل أنه الفداياش تستغل شوية، عندها علاقات جيدة مع الرئيس المرزوقي بحكم معناها صفته الحقوقية السابقة، أو أنه الأمور منذ توليه للرئاسة صار معناها تعامل معه كرئيس جمهورية؟ أولا هو كرئيس الجمهورية، وهذا هو الوضع الذي لما نتصل به أو لا يتم التحاور معه أو لا تبليغه رأي من آراء الفيدرالية بآراء كذلك الرابطة والروابط الأعضاء في الفيدرالية، وفي هذا المنطق فقط، لأنه له وضع أولا اعتباري وسياسي خاص، وبالتالي هو اليوم ليس ضمن فريق المدافعين عن حقوق الإنسان. طيب. يعني هذا هو الوضع، فإذا هذا هو الإطار الذي نقوم به، وكانت هناك عدد من الاتصالات مع رئيس الدولة في عدد من القضايا الأخرى. طيب، من ضمن هذه القضايا قضية المدون جابر الماجري المحكوم بالسجن 7 سنوات قذفهم في سجن المهدية، وفما وفد كذلك من الفيدرالية تحول أو هو الآن موجود في المهدية، التقوا بجابر الماجري. الفيدرالية سبق لها أنها أصدرت بيان أواخر شهر ديسمبر في هذا الموضوع، وكأنها تلوم أو تعاتب الرئيس المرزوقي على عدم تعاطيه الجدي مع قضية جابر الماجري. وفما تذكير في هذا البيان بما قامت به الفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان لما كان المرزوقي في السجن سنة 94، تدخل خديجة شريف عضوة الفيدرالية مع الرئيس نيلسون مانديلا لمناشدة الرئيس التونسي في ذلك الوقت بن علي لإطلاق سراح المرزوقي، وهو ما تم. اليوم الفيدرالية كيف طلبت عبر كيف خديجة شريف من الرئيس المرزوقي التدخل وإطلاق سراح جابر الماجري. الجواب كان أنه جابر الماجري في السجن حماية له، هذا ما صرح به الرئيس المرزوقي. كيفاش تتعامل الفيدرالية؟ هذا المقصود من سؤالي. مع هذا رئيس رابطة، ماهوش أي رئيس رابطة سابق، ماهوش أي مناضل حقوقي، واليوم معناها يتبنى هذا الموقف، يقول لك أنه الإبقاء على هذا السجين داخل السجن هو حماية له. أنا لا يمكن أن نوضح موقف السيد الرئيس، ولكن ما يمكن أن نقول بأنه كيف ما شرحت بأن نحن نتعامل مع المنصب والمسؤولية السياسية في تعاطيها مع قضايانا وفي الدفاع عن مواقفنا. وهذا كيف ما تعاملنا، وأنت ذكرت بذلك، كيف ما تعاملنا مع الوقت الصعب اللي كان فيها الرئيس الحالي لتونس من طرف اطراف نقولوا مساندين ديال الفيدراليه وديال حقوق الانسان في ذلك الوقت، كيف ما كنتعاملوا اليوم في قضايا، بمعنى انه نحن وجهتنا هي وجهه اولا الاستقلال عن السلطه، ولا نعتبر بانه صديق لنا في السلطه يمكن ان يقوم ويمكن ان نتساهل، ولكن في هذا الموضوع واضحين. وبالتالي اظن بانه نحن اليوم نتعامل مع هذه القضايا مع الرئيس بهذه الصفة، وليس بصفته رئيسا سابقا للرابطة التونسية لحقوق الإنسان، لأن هذا التاريخ والفعل السياسي والفعل الحقوقي يعني هذا نقاش، وأحيانا يتم التفسير المواقف بمسؤولية الدولة في يعني ما هذه إشكاليات أظن
ليست من مهامنا الخوض فيها. باهي، بالنسبه لجابر الماجري، بالنسبه لقضيه جابر الماجري المحكوم 7 سنوات سجن على خفيه نشره ونصف طبعا خفيه نشره لرسوم على شبكه التواصل الاجتماعي مسيئه للدين الاسلامي ومسيئه للرسول. كيفاش تعاطى الفيدراليه مع هذه المساله في بلد عربي دينه الأغلبية دينه الإسلام؟ كيفاش تعاطى الفيدرالية مع هالمسائل الحساسة هذه؟ أولا بغي نذكر أنا بواحد الحاجة، وأنه الفيدرالية كذلك في منهجية عملها هي كذلك مقاربة القرب من الأوضاع. يعني الزيارة الميدانية، الزيارة ديال السجناء، زيارة العائلات ديال السجناء، اللقاء والاجتماعات مع المحامين ديال هاد السجناء إلى غيره. إذن هي عملية مركبة، وليس فقط نقول بأنه نحن نقوم بالإعلان عن المبدأ أو الدفاع عن المبدأ، لا، هناك عملية ديال البناء ديال الموقف، أولا انطلاقا من البلد ولكن كذلك في علاقته مع المرجع. فإذا الزيارة ديال اليوم ديال الوفد ديال الفيدرالية برئاسة رئيسها كريم حجي إلى سجن ديال السجن المهدية، هي في هذا النطاق بأنه نحن نتابع ونستمع ونبلور الموقف انطلاقا من كيف الدفاع عن المبدأ. اليوم هذه الزيارة فيها أولا زيارة مساندة، ولكن فيها كذلك زيارة تشبث الفيدرالية الدولية حقوق الإنسان بحق أي مواطن في أي بلد كان، بحقه في الإبداع، في حقه في التعبير عن رأيه، في حقه في التعبير عن فكرته. أظن هذا هو الوضع ديال جابر. خلال هذه الزيارة اللي تمت اليوم، تم الإخبار الفيدرالية بأن جابر توصل ولا عرف يوم أمس زيارة من رئيس الهيئة العليا لحقوق الإنسان، وبأنه تم إخباره بأنه سيتم العفو عليه، وبأنه سيتم كذلك تم الاتفاق مع دولة أوروبية في أنه سيذهب للجوء إليها. هذه معلومات مؤكدة معناها من الوفد؟ معلومات مؤكدة من وفد الفيدرالية الدولية. سمعنا أنه فما بلد سكندنافي منح اللجوء أو موافقته على منح اللجوء لجابر الماجري، يعني هذا المعلومات صحيحة؟ هذه معلومات صحيحة. نحن نعتبر بأنها أولا نصرة لعملنا بالأعضاء ديال الفيدرالية للمجتمع المدني التونسي، ولكذلك لأن المس بالحرية هو شيء ليس له ثمن، وبالتالي يمكن أن يكون بالنسبة لجابر هذا ثمن دفعه لحريته على أن لا يكون في بلده. طيب، معالجة هذه المسائل لو يعني ندخل فيها من حيث معالجة عميقة ومن حيث يعني نشر ثقافة حقوق الإنسان وثقافة التسامح في البلدان، هل الفيدرالية برنامج عمل مثلا يخص تونس لتعزيز ثقافة حقوق الإنسان عبر الرابطة العضو اللي هي رابطة تونسية للدفاع عن حقوق الإنسان؟ هل هناك دورات تدريبية؟ هل هناك ما نعرفش وماذا تحسيسية قد يتم الإعداد لها لغرس هذه ثقافة حقوق الإنسان واحترامها في المجتمع التونسي؟ اولا كاين لانه في حقوق الانسان كل عمليه ديال الحمايه ديال حقوق الانسان، مثلا العمليه التي قمنا بها الاستاذ جابر الان حول هي كذلك فيها عمليه ديال النهوض بحقوق الانسان، لان تكون حاله واقعيه واضحه نتمكن كذلك من ان نتبادل ونتقاسم مع الرأي العام بما فيه الوطني او الدولي بانه مثلا المرجعيه الكونيه حقوق الانسان ماذا تقول، هل الالتزامات ديال الدوله على المستوى الدولي ما تقول، او على المستوى الاقليمي ما تقول، وعلى المستوى الوطني ما هي الامكانيات وما هي المؤسسات التي عليها ان تحمي هذه الحقوق. وبالتالي هي عملية مرتبطة دائما وباستمرار. هذا من جهة أخرى بطبيعة الحال هناك أولا دورات تكوين، وهناك اتفاقية سيتم كذلك مع المعهد العربي لحقوق الإنسان حول هذا الموضوع. فبالتالي العمل ديالنا هو أولا متفاعل ولكن متعدد المداخل في هذه العملية، لأننا نعتبر بأن ثقافة حقوق الإنسان هو المجال الأصعب
في حقوق الإنسان، لأنه تغيير الثقافة وتغيير العقليات والسلوكات هو يتطلب واحد العمل طويل أو على المدى، ولكن كذلك الصبر وإبداع دائما آليات ومساطر وأشكال جديدة وأدوات جديدة لهذه العملية ديال النهوض. طيب نرجعوا لموضوع النهوض بحقوق الإنسان، لكن الآن خلينا نتعداو المحكمة الثانية اللي يوم أمس كانوا توجهوا لها كذلك ممثلين من الفيدياش. نحكيو هنا على المحكمة العسكرية بباب سعدون، واللي شهدت يوم أمس جلسة جديدة من ماراثون الجلسات فيما يعرف بمحاكمة ملف شهداء الثورة وجرحاها الذي طال أكثر من 3 سنوات أو قرابة 3 سنوات، مسلسل قضائي، ماراثون من المحاكمات وعشرات العائلات التي تنتظر إلى اليوم من ينصفها، تنتظر إلى اليوم الحقيقة في هذا الموضوع اللي شائك ولا زال شائكا. كيفاش تتعامل الفيدرالية مع هذا الموضوع؟ ما هي الفكرة اللي عندها حول ملف شهداء وجرحى الثورة التونسية؟ محاور باش نتعرضوا لها، لكن بعد ما نشوفوا الفيتير الثاني اليوم والمتعلق كما قلت زيارة ممثلين للفيدياش للمحكمة العسكرية يوم أمس. أعطيونا الفيتير. قضاء عسكري يقاضي الناس في قضايا حقوق الإنسان، فهذا مثير بالنسبة لنا. يفترض أنه المدنيين يحاكمون بشكل مبدئي من قبل قضاء مدني. أيضا المجريات اللي خذتها القضية والأطوار اللي خذتها رغم كل محاولات كشف الحقيقة في تونس، كل جلسة تأكد أنه فما جديد في الملف، وكل جلسة تأكد أنه الصورة غير مكتملة، وذلك علاش نحن نتابعوا فيها باهتمام كبير. المقاربة متاعنا هي مراقبة هذا الملف عن كثب، وخاصة ملف تلا والقصرين باعتباره ملف رمزي جدا بالنسبة لنا كفيدرالية دولية لحقوق الإنسان. On a pu assister ce matin à une audience, c'est le moins qu'on puisse dire, particulièrement contradictoire, avec une véritable écoute de l'ensemble des avocats représentant la défense et les parties civiles. Il y a un besoin de sérénité dans l'administration de cette justice pour pouvoir effectivement répondre aux droits des victimes, à la vérité, à la justice, à la réparation. Donc on voit bien qu'on est à un moment charnière pour à la fois l'affaire des martyrs, les affaires des martyrs extrêmement importantes, et en même temps à cette étape de la transition. أولا فعلا هناك انشغال قوي جاء على لسان الزملاء ديالي والزميلات ديالي في الفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان، انشغال كبير، لأنه هذه المحاكمة أولا موضوعة في واحد الإطار لا تتماشى ونقولوا العملية ديال الانتقال الديمقراطي. يعني القضاء العسكري يحاكم المدنيين، بينما كان على الأقل القطع مع واحد نقولوا واحد المقتضيات قانونية كانت من العهد السابق. هذه أظن بأنه لا يمكن قبولها، وكان كذلك نفس النقاش في دول أخرى، وتمكنا من أن نتطور. اليوم على تونس أو السلطات التونسية أن تكون واضحة في الإشارة السياسية التي تعطي لهذا الانتقال في تونس. ثانيا بأنه ما ننتظره من هذه المحاكمة هو كذلك الدور ديال العدالة في بناء الديمقراطية وحقوق الإنسان، لأنه لا يمكن أن تكون ديمقراطية وحقوق الإنسان دون دولة القانون، دون دولة الحق. والإشارة التي تعطى من هذه المحاكمة، بغض النظر بأنها محاكمة عسكرية، في نقولوا كنجروا يعني كل مرة هناك إشكاليات تثار، وهناك حقائق جديدة، وهناك تناقضات، وهناك هذا الموضوع يسيء ويعرقل إذا لم يكن يوقف العدالة الانتقالية التي ننتظر أن تقوم بها الحكومة التونسية، رغم
ما لنا من مآخذ من القانون التنظيمي حول العدالة الانتقالية. أظن بأنه اليوم هذه الإشارة واضحة للمجتمع الحقوقي بأنه هناك واحد الهشاشة في هذا الانتقال، ونحن لا نريد أن تتوسع هذه الهشاشة. نريد أن نقول للسلطات التونسية بأنه هذه الهشاشة علينا أن نحدها لننتقل إلى وضع آخر أكثر وضوحا وأكثر صدقا في اتجاه الضحايا وكذلك في اتجاه المدافعين عن حقوق الإنسان سواء على المستوى الوطني أو الدولي. أظن هذه الإشارات مهمة جدا بالنسبة لنا في هذه المحاكمة. طيب الفدياش هنا في علاقة بالقضاء العسكري، معناها وكأنها تعتبر أنه غلطة أنه يعني كل هذا الملف يوكل إلى القضاء العسكري. شنو هي الحل اللي تراه اليوم الفدياش؟ هل أنه يعني القضاء المدني هو اللي كان من الأجدر أنه ينظر، أو إنشاء يعني مجمع قضائي مختص فقط في هذه؟ هل الفدياش طرح معناها بعض البدائل؟ لا، نحن نقول بأنه المبدأ الذي علينا أن نتفاعل فيه مع المنظمات ديال تونس أو لا الفاعلين في مجال العدالة والقضاء، وأنه المدنيين يحاكمون من طرف محاكم مدنية في هذه القضايا، ومن غير ذلك لا يمكن القبول. هذا مبدأ أساسي. يعني هناك كذلك أعوان أمن وناس تنتمي للمؤسسة العسكرية هي كذلك موجودة في هذه القضايا، ولكن هي الأصل ديال الموضوع هي محاكمة مدنية وليس محاكمة. يعني هو ليس جسم مع بعضه هو المسؤول، لا، هناك أطراف مدنية، وهذه الأطراف المدنية إذا ذهبت إلى محكمة عسكرية هناك تقليص في عدد نقول من المساطر التي يمكنها القضاء المدني للمحاكمة المدنية التي لا تتوفر في القضاء العسكري. وأظن بأن هذا هو المبدأ الأساسي. ما هي الإشارات؟ أنا أظن بأنه نحن اليوم بحضور وفد من هذا الحجم في تونس في هذه المحاكمات وفي هذه القضايا، ومع الروابط التي هي أعضاء فيها، ومع عدد من الجمعيات الأخرى التي ليست هي عضوة ولكن نتفاعل معها في قضايا أو لا نتشاور في قضايا بما فيها مثلا العدالة. أظن بأنه ممكن إذا كانت السلطات تنتظر أن تقوم الفيدرالية أو للروابط سنكون مستعدين إلى تقديم اقتراحات في هذا الموضوع انطلاقا من نقاشنا وتشاورنا مع المنظمات الموجودة في تونس. باهي، المختلف المتابعات هذه اللي تقوم بها الفيدرالية سواء في قضية الشهداء والجرحى أو بالقضايا هذه مثل قضية مريم أو غيرها، محاكمة بعض مغني الراب أو غيرها من القضايا اللي شفنا أنه الفدياش قاعدة منكب عليها، كيفاش هذا يخلي الفدياش تحكم على تونس مدى احترامها، تونس ما بعد 14 جان في مدى احترامها لحقوق الإنسان؟ هل تونس تقدمت أشواط أم هل أنه يعني الثورة والانفتاح اللي يحصل خاصة في مجال حرية التعبير لم يشفع لتونس أنها تكسب ربما مراتب أو رتب تقدم بهم في مدى احترامها لحقوق الإنسان؟ أظن بأنه حنايا نشرنا مع الذكرى ديال الثورة في 14 جانفي، نشرنا يعني موقف واضح في عدد من القضايا بما فيه هذه القضايا ديال حرية التعبير والرأي والعقيدة والمساواة والمناصفة والعدالة الانتقالية والقضاء والكونية والمرجعية الكونية في المجال الحقوقي. إذن هم قضايا ترتبط فيما بينها فيما يخص التقييم ديال أي دولة. أظن بأنه فعلا هناك توسع ديال نقولوا في مجال الحريات العامة، لكن لم نصل بعد إلى تفاعل في قضايا المجتمع أو نقولوا المسؤولين السياسيين لم يستصيغوها بعد. في الوقت اللي هما جاوا انطلاقا من استعمال المرجعية الحقوقية في التغيير الذي عرفته تونس ولا التي عرفته مصر ولا الذي عرفه المغرب ولا عدد من الدول، جاءت انطلاقا من أن المرجعية الحقوقية كانت هي الأساس في خروج الأفراد والجماعات أحيانا إلى التظاهر ولا إلى المطالبة بالتغيير. إذن هذه المرجعية هي نفسها التي نستعملها اليوم في أن
تثبيت الديمقراطيه وحقوق الانسان. وهذه المرجعيه اللي حنايا دافعنا بهم واللي هما جاوا بهم الى السلطه اليوم يرفضونها. فاذا هذا التفاعل ما بين الحقوقي ديال المرجعيه الكونيه في القضايا السياسيه، وانطلاقا من نقولوا من رسومات محدده الى كيف إلى أي مدى سنسمح للمجتمع التونسي أن يكون حرا في فكره وتعبيره ورأيه. أظن هذا التفاعل هنا يتم الحدود فيما يخص حقوق الإنسان. الفكرة الثانية في هذا الموضوع هو أنه هذه الأفكار هي بالضبط اللي كتخلينا نقولوا بأنه لا زالت الوضعية هشة في تونس، وبأنه لا زال علينا المتابعة مع الأعضاء، وبالتالي يكون فتح المكتب ديال الفيدرالية الدولية في تونس هو بالضبط في هذه المتابعة الدقيقة ومرافقة الحراك الاجتماعي والديمقراطي والسياسي واحد التعبئة تونسية، ولكن في اطار الكونيه ديال حقوق الانسان. طيب يعطيك الصحه، تقريبا دهمنا الوقت، لكن فما نقطه نحب نشير لها نعطيك تجاوب عليها في شكل كلمه ختام. تحدثتوا عن المدافعين لحقوق الانسان في تونس وافتتاح مكتب الفيدراليه الدوليه لحقوق الانسان في تونس، لكن نفس المدافعين هذوما قد يكونوا عرضه لبعض الملاحقات او التضييقات الامنيه. نعرفوا اللي تونس دخلت منعرج اختير منذ سنه 2012 متمثل في اغتيال الشخصيات السياسية أو الناس اللي أصواتها عالية وتتكلم على الحقوق والحريات. في شكل كلمة ختام، كيفاش تنجم تتعاطى الفيدرالية، وهل يزعج هذا الموضوع ويحد ربما من عمل المدافعين عن حقوق الإنسان في بلدان نجموا يتعرضوا فيها للاغتيال؟ طيب، هو أولا نقولوا الخطر ديال المهنة، ولا الخطر ديال العمل، أو الخطر ديال الالتزام، أو الخطر ديال القناعة. أظن بأنه هذا الخطر، وأن المدافعين في أي بلد لا زال فيه النزاع بهذا المستوى، خاصة النزاع الإيديولوجي لا زال بهذا المستوى. لابد أن يكون المدافعين لحقوق الإنسان حذرين، لأنه ما عرفناه لم نكن نتصور بأنه سيتم اغتيال معارضين سياسيين في تونس، وتم ذلك. وبالتالي اليوم نحن في هذا الحذر، ولكن في نفس الوقت هؤلاء الزملاء والصديقات والأصدقاء لهم قناعة في تونس وفي دول أخرى بأنه عليهم أن يتابعوا ويدافعوا عن قناعاتهم ضمن صراع إيديولوجي لم ينتهي بعد. طيب، يعطيك الصحة أستاذة أمينة بوعياش، الكاتبة العامة للفيدرالية الدولية لحقوق الإنسان، على حضورك معنا وكل هذه التوضيحات اللي قدمتها لنا في علاقة بالحراك الحقوقي في تونس ومتابعات لفيدياش للوضع الحقوقي في تونس بالتنسيق مع الرابطة التونسية لدفاع حقوق الإنسان وباقي المنظمات الحقوقية. طبعا أسترلاب وفهمونا علاش تبقى مفتوحة ليك أستاذة، كل ما جيت تشرفنا في تونس. شكرا جزيلا لكم وللرأي العام. بالتوفيق في جهدكم طبعا لنشر ثقافة حقوق الإنسان ومتابعة الوضعيات التي لا زالت عالقة. إن شاء الله مكتب مبروك عليكم اللي باش تفتحوه غدوة في تونس، إن شاء الله نكونوا موجودين. هو مكتب للتونسيين، هو مكتب للتونسيين، ومربع حرية آخر يفتح في تونس للمتشبثين بثقافة حقوق الإنسان. ألف شكر كذلك لأصدقائنا المشاهدين على حسن الانتباه وعلى وفائهم. فهمونا علاش اليوم وفاء، نتقابلوا نهار الجمعة في عدد جديد ومحور جديد طبعا في قلب الحدث السياسي والحقوقي. بسلامة.